تصوريني بهذا؟ ميرسي بوك. بونجور لي زامي، بعدا صافي عليكم بخير كلشي مزيان. بالنسبه زعما الخدمه و ميم طون قرايه، كتكون عندي قرايه وسط سيمين كامله، والسبت والحد كيكون عندي خدمه. بالنسبه اليوم ما كانش عندي اليوم في الصباح قرايه، داكشي علاش ملي كنكون هنايا ما كتكونش عندي قرايه، يعني مثلا مره صباح مره عشيه كنكون هنايا، هادشي اللي كاين. وهي صعيبه حيت لا سيمين بروشين عندي لي زيكزام، وكيخصني ضروري نكون هنايا او ميم طون نكون في القرايه. صعيبه ديال بصح والله ما يحس بها غير اللي مجربني، يعني اللي كيخدم او ميم طون مع القرايه هو اللي غادي يحس بيا. مالك انا اصلا كنت خدامه مع جداتي شحال هادي تقريبا شي 4 سنين دابا، جاتني هنايا علمتني الخدمه، علمتني كلشي. كنت كنجي معاها السبت والحد كنخدم معاها. لاله زبيده الله يرحمها راه معروفه، كانت هي اصلا درت معكم واحد الانترفيو هنا في بلاصتي فين واقفه دابا، كان درت معكم انترفيو. جيت هنايا صافي ملي ماتت جداتي انا ما كنتش ناويه نهائيا اني غنخدم، ولكن ملي ماتت جداتي المحل ديالنا ما بقاش خدام. كيسحاب لهم بلي زعما جداتي اون فوا راه توفات المحل ما بقاش، بالعكس راه وليداتها باقيين هنايا ومازال خدامين هنايا، وكما كانت كتعامل معكم جداتي حتى حنا غادي نتعاملوا معكم باحسن طريقه. ملي زعما جيت انا هنايا ما لقيتش زعما كاين داكشي اللي كنت كنتوقع، زعما لي كليون ما رجعوش. داكشي باش قررت ندير تيك توك. راه الناس انا معروفه عندهم في تيك توك بونجور لي زامي، ندير حتى لي ريزو سوسيو. ملي عندنا بزاف ديال الانواع ديال فواكه البحر، عندنا مثلا لي زويتر، لي كلامس، لي بالورد، هادو لي بيغورنو، لي كوتو د مير، لي كراب. هادوك مسلوقين كيجيو ناخذوا الناس ياخذوهم هنايا سوغ بلاص، كنهرسوهم لهم وكياكلوا. دابا نذوقك منا. وعندنا ليمون حتى هما بوزروق، كيكون حتى منقي غير هو جيتو في الصباح بكري السلعه مازال ما وجداتش، فهمتي. اما كتكون الكراب حتى هي تشهرت بزاف ديال الحوايج في تيك توك، منهم سي فود. سي فود عرفتوا ديك الميكه اللي كتكون في الامارات فيها بزاف ديال الحوايج مخلطين. انا ما كنطيبهاش، ولكن انا كنبيع لكم شنو فيها. كيكونوا فيها عندك لي زيكروفيس، عندك لي زيتر، وعندك لي كلامس. هما هادو راه كيكونوا محلولين. وكاينه الكراب، وكاينين لي كوتو د مير، وكاينين لي زورسان ما واجدينش عندي حاليا. بوزروك حتى هو. كوكتيل الاحلام. كوكتيل الاحلام كندير واحد المزيج من لي فروي د مير، فيه لي زويتر وفيه لي كلامس ولي كوتو د مير ولي زيكروفيس. لي زيكروفيس هما يلا غيطيبوا غيوصلوني دابا. وكندير لك فوق حويمضه كتاكليه كيجي خطير. هذاك لا هذاك غير لي زويتر نورمال. الكوكتيل الاحلام هو هذا، انوريه.
وهذا مشروب. هذا هو كوكتيل الاحلام. البنات كيجيو عندي منين ومنين كياكلوه، عرفتي والله كنفرح بزاف. كيكون اقبال عليه بزاف. كوكتيل 20 غرام 20 درهم، ديك التخليطه كامله ب 20 درهم. كيكونوا فيها كما قلت لك لي زويتر، لي كلامز، لي زيكروفيز ولي كوطو دماغ. والا بغيتي كنزيد لك معاه مايونيز ولا الحار ولا غير الحامض. هذا 20 درهم. بالنسبه لي زويتر كاينين ديال 8 دراهم وديال 10 دراهم. صغار وكبار. بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي زعما كتغلي ولا شي حاجه، نتوما براسكم راه عارفين المازوط بشحال واصله هاد الايامات. يعني السلعه باش كتوصلني هنايا كتوصلني غاليه. والله كنحاول ما امكن اني كنحاول ما امكن ما نزيدش داك الثمن اللي الناس غادي يهربوا، غير ثمن قليل اللي زايده ما زايدهاش كاع. ما نزيدش كاع في الاثمنه. هانتي الوالديه 8 دراهم. هانتي شوفي الوالديه توصيل حتى لهنايا، حيت الناس كيجيو عندي كيقولوا لي لا حكا الوالديه كاينه ب5 دراهم، راه حتى انا واصلاني بعيده فهمتي. وبالنسبه لديال الداخله راه بعيده فهمتي. 10 دراهم بركه قليله فيها. بالنسبه ليك لامس كندير 5 دراهم، 5 دراهم لا بياس. ولي كوطو دماغ كندير 3 دراهم فهمتي. يعني كنحاول لي زورسان اللي قلت لك 5 دراهم حتى هما. يعني كنحاول ما امكن ندير اثمنه اي واحد يقدر يجي ياكل عندي. كاين اقبال بزاف. اليوم جيتي مع الثلاث ما كيكونوش الناس بزاف. سامدي ديمانش كيجيو عندي لي فان جاولي، كيكونوا الناس كيجيو عندي لي فان كنضحك معاهم. عرفتي والله الا كندوز السبت والحد احسن ايامات في لا سيمين هو ملي كنتلاقى مع لي فان جاولي ديال تيك توك. كيجيو ياخذوا كوكتيل، ياخذوا بوزروك، ياخذوا ديك ساشي ديال سي فود اللي قلت لك. والله الا الناس ظريفين بزاف وكيحاولوا ما امكن انهم يتعاونوا. ميرسي حبيبه ربي يخليك. صراحه ما عندي حتى شي صعوبات. يعني اي حاجه كتقال عليا انا كنلقاها خفيفه على خوتي فهمتي. يعني حنا خدامين عائله مع بعضياتنا، اي حاجه كنلقى فيها مشكل كنمشي عند خويا كنقول لها شنو وقع ليها شنو وقع ليها صافي كيحل لي المشكل. انا ما عندي مشكل مع حتى شي واحد الحمد لله. ماشي مع الناس في الخدمه ما عنديش كاع مشكل. بعض المرات كيجيني الضغط انني كنكون قاريه وكيخصني في العشيه نخرج ونجي هنا نيشان، وعاوتاني خصني نرجع للدار ونعاود نراجع داكشي اللي قريت في الصباح، حيت قرايتي صعيبه واخا هكاك. هادشي كيجيني صعيب بزاف انني كما قلت لك في الاول انني نوازن ما بين قرايتي وما بين الخدمه. الحمد لله. خصني نشد المحل ديال جداتي باش لي كليون ديالنا ان شاء الله كاملين يرجعوا. راه باقي المحل ديال جداتي فين مشيتو؟ اجيو شريو من عندنا. مرحبا بكم، مرحبا ماشي مشكل. الف مرحبا بهم. ميرسي بوكو زين. كنبغي نقول شكرا لاي واحد كيجي يتعاون معايا ويشوفني بلي انا مازال كنقرا وكنخدم او ميم طون كياخذ هادشي بعين الاعتبار انه يجي يفرحني يشري من عندي يتقدم من عندي. وحتى ماما حتى هي كتفرح، ماما كيعجبها الحال ملي كيشوفوا الناس كيجيو يتقداو من عندي وكل شيء. والله حتى انا كنفرح بزاف. شكرا لاي واحد كيجي يتعاون معايا، انا كنبغيكم بزاف وشكرا بزاف على التعامل ديالكم الزوين بحالكم. الاسم ديال المحل هو ديال شي زبيده زوزو، شي زبيده زوزو ستال نيميرو 3 اللي كاين في مارشي سونطرال في المدينه. راه الترام كيحط حدانا، الترام ستاسيون ديال مارشي سونطرال كيحط حدانا نيشان كتدخل. عندي كل شيء. راه كما قلت لك اليوم جيتو في الصباح اول حاجه وجيتو في وسط لا سيمين. اما راه الحمد لله كيكون الخير غير مشيت هنايا. كيكونوا لي كراب، كيكونوا لي زيكريفيس، لي كراب بلو، لي زوتر بالانواع ديالهم، كاع لي فروي دماغ، كاع لي كروستاسي كيكونوا عندي هنا موجودين. ربي يخليك الزين ديالي. ميرسي بوكو والله سا مي في بليزير انك جيتي هذا الصباح هذا. والله نهاري غيدوز زوين بحالك. ميرسي بوكو حبيبه شكرا بزاف. كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. ميرسي حبيبه شكرا. واهم حاجه هي لاجيان. راه كنحاولوا ما امكن يكون لاجيان. ما يمكنش انا نكون خدامه وشعري مطلوق على الناس
تقدر شي زغبه طيح على لي زويتر ولا شي حاجه. انا براسي ما نبغيش نمشي لشي بلاصه ويكون شي واحد خدام معايا وتكون اللي قاد كارلوط. ضروري من ضروري من لي جان يلقاو حاجه نقيه. كيجيو نيشان نقا، هذه اهم حاجه. والله الا كل نهار كيتسيق المحل ولا السلعه ديما كتكون جديده، كنحاول ديما ناخذ سلعه قليله باش ديما تكون اجور. انا كما قلت لك كناخذ ديما سلعه قليله باش ديما تكون عندي اجور. مثلا كان السبت والحد اثنين ما جات السلعه، اثنين ما كتوصلش السلعه، اليوم هاد السلعه كامله اللي كتشوفي فيها جديد، السلعه كامله كتشوفي فيها اللي جديده، لي كلام جداد. كل نهار كتجي سلعه جديده، كيكون نهار ليه نهار لا، حيت هما لي زوتر هادشي كامل كيكون فالابل حتى اون سيمين. كتكون فيها لا سانيتير كتكون فالابل حتى اون سيمين، ولكن حنا ما كنحاولوش تكون بحال هكا. الحاجه تكون فريش، كل نهار تكون حاجه جديده. ميرسي بوكو زين، ميرسي بوكو ما شيري. المتابعة.